خلاني. اللهم صل على النبي، الله يبارك. هذا تباع ب8، هذا تباع ب8. هاي عندنا هذه سلعة 7.5، هذه عندي ب8. هاي السلعة، هاي البيع، هاي النظافة، هاي الدنيا. هلا البيع بيدخل يمس الداخل، ادخل وقلب ومس ونبيعوا لك بالضمان. شحال سهل لاباس، مرحبا بك. ودي نبيعوا لكم بالكاشي، واكم تعرفوا البلاصه وتعرفوا الدنيا كلها. نعم صلي على النبي. سلعة نظافة ومد وطول، كبشك واكل شارب الليل العيد. ضمان الحمد لله لك يا ربي في كل حاجة. يا الزيا يا خالتي. هاي يا خالتي. السردي عندي ثاني، لا واحد خاصة السردي خاصة لا لا خاصاتك السردي، السردي تاع الجزائر والله. هاي السردي d'origine تاع المروك عندي ثاني. هاي عندي السردية d'origine تاع المروك، عندي في الرقيقة وعندي في الخشين. هاي تاعنا تاع ولاد جلال d'origine. هاي السردية، هاي السردي تاع المروك d'origine عندي. هاي عندي واحد، هاو زوز، هاو انا ثلاثة، هاو انا أربعة، لهي عندي خمسة. كاين سردي مروك d'origine، إلا واحد يحوز على الهدايا والمزايا عندي. هاي تفرج d'origine، قرون كحلة نحكي لك لباس سردي d'origine. هاي ضوافر كحلة وكل شيء. ها هاي يا خالتي، هاي هاي عندنا تاعنا، ها سردي d'origine. هاي يا خالتي، ها وانا عندي فوق. هاي تاعنا الأبيضة تاعنا، هذا تاع الهدايا والمزايا وتاع المنظر وتاع الدنيا. شوف الوقفة السردي d'origine. عندي الأسوام كاين الخير، ها كاين غير الخير. الله يسلمك ابو رتيل، الله يسترك يا صاحبي. الخير عندي راه، مشي نحط لك 10 كعبات في الكوري ونقول لك اني نخدم، اني موال واني نخدم السلعه ولا اني الخروف. ونحن رانا على العام، على العام السلعه من اللي تحل عينيك من يوم مثلا بدنا قبل العيد بشهر تعاود ترجع العام complet. نحن نخدموا في السلعه يوميا، عندنا السلعه. عندك جنازه، عندك فرح، عندك عرس، عندك دنيا، عندك اي حاجه راهو كاين. هديه، اي حاجه تحب، كبش مذبوح، تحب حي، تحب هديه، تحب اي حاجه، وش تحب صاحبي كاين. qualité عندي. هاي فات 1500 ولا 1700 كبش، ما تخيل غير ترضى، غير تروح من هنا راضي. اي choix في راسك عندي، اي choix سواء. شوف هنا نوفر لك سومه ما تحكيش، نتحدى اي واحد في ولايه الواد ولا خارج ولايه الواد، السومه اللي عنده كما اللي عندي هنا. اول حاجه. ثاني حاجه ال qualité، ال qualité اي نوعيه اللي تحوس عليها عندي، فهمتني؟ مثلا نبدو من كبش تاع 7.5 وانت طالع، اي سلعه عندي، اي سلعه. حبيت تاع تشل، حبيت تاع الصحراء، حبيت تاع مسعد، حبيت تاع اي حاجه، اي حاجه نزيدك. ضمان كبشك واكل شارب ليل العيد، تكسر جرح، نضت له خلده، نضت له حاجه، اني هنا. اي حاجه راني هنا، هنا نعوض لك. l'assurance راك نسيري 100%. ونزيد نعاود ونأكد السومة، اي واحد في ولاية الواد، اي واحد في ولاية الواد ولا خارج ولاية الواد، معناها من وطننا كل، وطننا كل 58 ولاية، عنده السومة تاعي يجي يتحداني بالفراد، يتحداني، جي الكور يتحدى، حط لحمة بقدام مقوم، حط لحمة بقدام مقوم، نعلق البسكول. هذا الشرط الضمان. نحن رانا اسم على المسمى، وماناش العام هذا بدانا ولا العام هذا الاخر ولا الاخر. يعني نخدم في العيد، نخدم في 2000، 2200، 2300، ماذا بيا العام هذا نخدم 1700، 1800، 2700، 2800، نخدم. المهم لازمتني نخدم qualité، نخدم سلعة، نخدم الانواع. بدينا ب 30 راس ورحنا في 50 راس. سلعة كاين خصو كاين خاوتي، اش تقولوا شو اسمه؟ ها هذيك المعروضة البيع، وهذه المعروضة ما زالت مش نطلعوها، تريح وتلحقوا اختها وين تنقص كوارة نزيدوا السلعة. اي واحد خص سلعة هاي عندي، سواء بالجملة سواء بالفراد نبيع لك، فهمت؟ تحب تعاود تسوق ارواح نبيع لك وروح عاود السوق. لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. سامحونا راحت connexion. شوف عندي الله يربح، هذه سلعة كوريا الله يربح، سامحوني بقيت اصور فيه. قلت لك الى حبيت معناها تخدم وتعاود تسوق ارواح، نعطيك سلعة وعاود تسوق واخدم على روحك، بربي ان شاء الله تروح من غير زنها. شوف عندي خروفة ثاني بالكميات، يعني عندي الفوق المعروضة للبيع، وهذه هي مازالت شحت، مازالت تريح، تلحق اختها، ما تنقص السلعة الاخرى تلحق هذه. الحمد لله لك يا ربي، رانا اب عن جد هنا نخدموا خدمة صدق والمصداقية، الصدق والمصداقية. هذا مكان ربي ان شاء الله تلقى الحاجة السمحة وتلقى السومة السمحة وتلقى السلعة السمحة. وإذا حبيت تعاود تسوق تخدم على روحك، نحن ماذا بينا تاكل معنا الخبز. وإذا حبيت تعيد بحاجة سمحة هنايا، ونزيد ونعاود اللي عنده أسوام ويحب يتحدى يجي ونتحدى ويجيب كبشة ونجيب كبشة ونتحدى في أي الأسوام على 58 ولاية، فهمتني؟ السومة راهي ما كانش اللي نخدم بها أنا، والله ما يخدم بها واحد. نحن أصلا سمتنا في ولاية الواد هاي معروفة، الأخص راهو كبش تاع ولاية الواد راهو تقريبا من أرخص البلايص في الجزائر. وزيدنا نتحدى هنايا الأسوام. عندي سلعة الراعي، اللي يحب سلعة الراعي يحب وش اسمه، اللي يحب هاي سلعة الراعي، هاي سلعة الراعي، سلعة الراعي راهي تطيح أغلى شوي من سلعة البلاد صراحة، راهي فهمتني؟ الهدة والمدة وبالساحة تلقاش الميزان تلقاه ناقص شوي على سلعة البلاد. مثلا كبش تاع 10 ملايين تاع البلاد يعود فيه ميزان خير من كبش تاع 10 ملايين تاع التل، فهمتني؟ ديما تلقى différence تاع مليون، مليون ونص. هذيك تبقى نوعية لحم وتبقى الاختيارات، وتبقى واحد يقول لك نشتري الراعي ونشتري، كل واحد كيفاش. هاي السلعة خاوتي، اختيارات راي كاين على ما ترضى، اختيارات عندي وش تحب. ومرحبا بالجميع، مرحبا بالجميع، مرحبا بالجميع. هاي السلعة خالتي، اركع حلوف. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. والله يرزق كل واحد، وربي ان شاء الله ينفذ الاسواق تاع الناس كلها، وان شاء الله الناس كلها تخدم، وان شاء الله الناس كلها تاكل، وان شاء الله الناس كلها تاكل خبز، وان شاء الله الناس كلها تعيد، وماذا بينا حتى زوال ان شاء الله يعيد، وان شاء الله ماذا بينا السنين الجاية الدولة تدير لنا حل وتدعمنا شوي العلفه والدنيا وتكون لك باش اقل. ماذا بينا نحن اكثر ناس تعيد، حتى نحن مش في صالحنا الغلاء هذا. هاي معناها تشوف كيعود سوق غالي، اللي مش يشري زوز كباش يشري كبش، واللي كاين الناس ما تلحقش، وكاين اللي كان يلحق على كبش يلحق على علوشه، وكل واحد كيفاش. شوفوا المقران ما شاء الله، شوفوا المقران ما شاء الله. معناها يا خاوتي اصبر مني استقوان، خلي فيات مين يهز. الله يبارك. عبد الله قال لك هيالي direct العوش وش اسمه؟ الله يديرها في المشاوي بواشي. ودي بعد شارك في المشاوي بواشي، فين ندير في صفحتي، هنا معروف في صفحتي، الناس تعرفني في صفحتي، ندير في صفحتي. فكرني ما عندكش بصح connexion. الصدق والمصداقية خاوتي، سلعة سومة، سلعة سومة، هنا connexion تاعي ضعيفة، سلعة. سومه، مصداقيه، كبشك مسيري، واكل شارب ليلة العيد. اذا لقيت حاجة ابصي ولا حاجة لا قدر الله مات جرحها كبش نعوض لك كبش اخر. وكل حاجة نقول عليها راني مسؤول على الكلمة اللي قلتها، كل كلمة قلتها راني مسؤول عليها. فهمتني؟ اختيارات، تحب سلعه البلاد، تحب سلعه تاع التل، تحب سلعه الراعيه، تحب سلعه الكوري. ثاني على الفتنة راهي مراقله ومراقبه، وراني كي نربي سلعه معناها ونقرس السلعة راني مش نقرسها على اساس حانوتي، مش نقرسها على اساس مش نقرس العيد ولا الاخر. فهمتني؟ مش لازمتني معناها مش نخرج اللحم qualité première. اول حاجة فهمتني، البيطري راهو ساكن معنا الحمد لله. عندنا زوز بياطره يوميا راهم هنا، يوميا يسيروا، يوميا يدوروا في المزرعه، يوميا وش اسمه معناها غير ادي حاجة بال garantie بالضمان ومكتوب ربي. كل واحد سأل هنا، وكاين اللي حاب يشري من هنا، وكاين اللي يروح يشري من عند واحد اخر، والناس كلها ان شاء الله ربي يعاونها وربي يسهل قسمها. والله يسهل قسمنا حتى نحن ولا نسعى. وشوف قديش واحد ياكل في الخبز يا جماعه. عاونونا بدعوة خير وبارك الله فيكم، وربي يجيب الخير ان شاء الله، وربي يجيب القسم. هذا مكان الله يسهل.